Ça va؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. Ça va bien les filles؟ كلشي مزيان؟ الله على الطاقه. عرفتوا على جو؟ Il fait combien là؟ Il fait 21 degrés. degrés. الله. Très beau. دار لنا احسن استقبال مراكش يا اختي، وضربت هاد ال survêtement هادي لانني اليوم جري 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 انا وحمزه. Franchement, il fait chaud. Vraiment, il fait bon, il fait chaud, il fait vraiment. وبنت لي واحد اللبيسه عندي. شوفوا، انا دابا قدام boutique، d'accord؟ عرفت الدراري شافوني البارح شحال فرحوا. Bienvenue, bienvenue. ما ويلي خرجت بالبانطوف، نسيت نلبس السبرديله، mais c'est pas grave, ok, c'est pas grave. شفت البانطوف اللي خرجت بها؟ Ça va، كتبان ديال الخروج، c'est pas grave. Alors البنات، المحل ديالي في مراكش راه مفتوح من 9:30 صباحا الى 9:30 ليلا، non-stop، ما كنسدوش. شوفي لي يا اختي على اللبيسه، شفتها من الطوموبيل. الله يا ربي، شوفي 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 لي على اللبسه كي دايره، ما يمكنش، واعرة واعره. وهذه شوفي لي يا اختي على اللوغو، شوفي يا اختي، شوفي لي على الجليليبه، شوفي لي على الاشاويش والاتاويت وداك الشيء. غير هما هاد الماكينات تيخلعوني يا اختي. أوه. هاد الجين هذا number 1، vraiment تيجي انيق. شوفوا البنات، المهم بغيت نقول لكم من هاد المنبر هذا اننا فاتحين من 9:30 حتى 9:30، وراني دايرة لكم برومو في الحوايج. هذه دايرة واقيلا 150 درهم ولا 160 درهم. ها هو الاثمنه هنايا، 150 درهم. هذه دابا يعني جا الوقت ديالها. وهذا مادام هذا ال fin saison غندير لكم ليهم ثمن زوين. دابا نيت نتسناو ندخل، وقيلا بقاو غير هاد الخمسة هادو، غندير لكم ليهم ثمن معتبر. Alors دابا غنصدم بكلشي، ميرسي. غادي ندير هاد الطوينكات هادو الجديد، d'accord؟ تخيلوا اختي كي غيجيو معايا واعرين. غنصدمكم وغنصدم العاملات باليسباري في الاثمنه اللي غندير لكم في les ensembles. هادي la maille ماشي سخونة بزاف، ها باش نكونوا واضحين، la maille ماشي سخونة بزاف. هذيك ال survêtement اللي كنت لابسه vraiment سخونه، vraiment هادي ارتحت فيها. دابا هاد الجو هادي vraiment je suis à l'aise. Alors البنات، غندير لكم، سمعوا مزيان، غندير لكم. Alors هادي فيها الالوان البنات، هادشي اللي ما فيهاش quantité كثير، يعني من الاحسن تجيو عندنا البوتيك في المسيرة بمراكش. غندير لكم 160 درهم، 160 درهم البنات، l'ensemble على البوتيك كامل 160 درهم. يلا البنات، ال premier arrivé premier servi، 160 درهم. حتى هذوك المونطوات هما 160 درهم. كان مثلا الجملة علاش خصنا ندخلوا خصوصا في السخان. هادو اللي تلبسوا دابا franchement، حيتاش هادو شوفوا la maille ديالها البنات، كلشي 160 درهم les ensembles، حتى هذاك، حتى les survêtements اللي شفتوني لابساها راه باقيين فيها غير واحد 3 pièces، 4 pièces. شوفوا كي جاو زوينين. هاد الطوين قالت لي عطيتيني، شحال الثمن ديالهم؟ 60 درهم. 60 درهم. Mais bon يستاهلوا. ما عرفت اللوغو ديالهم نقول لكم، شوفوا واعرين، جاو خطيرين. 160 درهم البنات les ensembles، ال manteau السخون 160 درهم. يلا اللي بغى يربح، العام طويل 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 بزاف. ودابا مع الجو عرفتوا واحد l'énergie زوينه، صافي عطاتني واحد l'énergie. خصني نبرعكم، خصني vraiment تجيو تفرحوا. ولكن جيو جيو البنات، جيو لل boutique، vraiment جيو للبوتيك. هادو 60 درهم، 160 درهم. لا هاد l'ensemble بقى فيه ال gris clair وبقى فيه هذاك ال rose اللي وريتكم او ال violet. هادو غنلبسهم لكم لانهم غيحمقوكم vraiment. حتى هذاك l'ensemble اللي كاين القدام هذاك جبديه لي لبسوا ليهم، حتى هو واعر. Alors البنات، شوفوا لي هاد l'ensemble هذا، d'accord؟ هذا كنظن انا غيجي الناس ديال M، L. كنلبس double وكنلبس double XL كيجي. خديتي؟ Voilà البنات، هذا بقى فيه تا هو جوج ديال اللوينات. هاد اللوين هذا راه عندي، باقي فيه حتى le noir. راه بان ليا le noir لهيها، باقي واحدة noir. لا لا، ما فيش noir. Si، بان لي واحد noir. هذاك الموديل كاين مع كيتشابهوا شوية في ال logo. OK، كاين هاد اللوين وهاد اللوين اللي لابسه انايا 160 درهم. اليوم هرس دكدك، اليوم هرس دكدك، اليوم اللي بغى يبيع ولا اللي بغى يربح، العام طويل. Regardez-moi ça، la qualité ديال la maille واعره. هذا سخيخه شوية على هذاك اللي لبس لكم الاول، هذاك demi-saison. هذا تقدروا تلبسوه نيت دابا وتخليوه للبرد، يعني داير 160 درهم. غنوريكم كلشي 160 درهم. شوفي لي هذا l'ensemble هذا، هذا ال survêtement، la qualité واعره. هذا الدفا، هذا يعني الدفا. شوفي البنات، 160 درهم، 160 درهم، بحال اللي كنت لابسه انايا دابا، 160 درهم، d'accord؟ هذا بقات، لا لا، هذه راه عندي بحالها سعاد. هادي. هذه. غليظه، زوينه. غليظه هذه، هذه غليظه، هذه اللي في سيبيريا. غترحم لي الوالدين. بقات غير وحده 160 درهم، قسما بالله. راكم عارفيني انا ما تنحلفش، ما تنبغيش نحلف، d'accord؟ هذه الا غتديوها بقل من الثمن باش جات، d'accord؟ قسما بالله الا غتديوها بقل من الثمن باش جات، غير باش حنا on a besoin de la place باش نجيبو السلعة ديال الصيف. 160 درهم فقط، 160 درهم فقط. هذه الناس اللي كيمشيو sport، اللي بتمشي تدي غير ولادها للمدرسه، franchement c'est pratique. انا هذه نفعتني في فرنسا بديك الجريانه، والله حتى نفعتني، نفعوني هاد les survêtements اللي ديت من هنايا، vraiment نفعوني بزاف. شنو باقي ثاني؟ باقي هاد سميتو. المهم هادو راه ب 200 درهم لان هادو demi-saison. لا، زوينه، عندكم لابسه انت، ها؟ يتلبسوا دابا، زوين. اه لا، هادو يتلبسوا دابا، هادو لا، هادو 200 درهم، d'accord؟ جبتي لي هادوك هاد، ما ننساش الطاق، غنطاق هنايا. 160 درهم البنات. هذا عندي فيها ال noir وعندي فيها سميتو، حتى هي 160 درهم. la qualité ديال الثوب واعرة واعرة واعره، يعني ال qualité premium. franchement صبني ورد كاع السورفيتات اللي كنجيب لكم، قسما بالله الا صبني وردي، يعني ماشي تصبني ويتحبوا لك ويوليو حالتهم، صبني وردي. 160 درهم فقط البنات. شي وحدينات منهم غندي منهم ياسمين، عجبوهم هاد les hauts، هاد les sweat-shirts اللي كيجيو الفوق، القبيات هادو عجبو بناتي، vraiment عجبوهم. تيجيو هكايا كيعجبوا les adolescentes، هكا يلبسوهم مع الجين ولا شي حاجه. OK، نوريكم واحد الحاجة ب 100 درهم غتعجبكم البنات. هاد الصويات هادو دايرة ليهم انايا franchement ثمن donné. عرفتي شنو هي donné؟ donné، donné، c'est donné. 100 درهم، قسما بالله الا تا هما يقل من ثمن الجمله. غندي وحده فيهم الاناث، d'accord؟ par contre هذا راه غيجيو الناس غير ال S. اللي عندك بنت ولا كنتي كتلبسي ال S، OK، sinon راه يكونوا صغارات، d'accord؟ البنات هادو 100 درهم فقط. شدي شوفي الجين كيفاش داير. غندي وحده منها الاناث. كنظن اناث غتجيها هادي. هادي taille 40. هاي taille 40 هادي، كنظن غتجي ايناس، تبارك الله، راه يعني ولات تلبس. هادي غتجي واعرة الايناس مع شي سبرديله وشي haut، غتجيها واعرة هادي. غناخذها لبنتي. راه باقيين 3 pièces، باقا pièce في هادي و pièce وجوج بياسات في هادي. 100 درهم فقط، vraiment 100 درهم. شوفوا la qualité ديال الجيب. عندكم تحبوا داكشي السواقي وداك الخمله اللي عا كتقيسي كيبدا يطاير وداكشي، ابدا. شوفوا الخدمه، شوفوا les اجيو اجيو تشوفوا، اجيو. تسناو تسناو تسناو، تسناو شويه. اجيو اجيو نوريكم الصدمة الكبرى. عرفتوا هاد l'ensemble هذا كان عليه تخاطيه، دابا كنصوروا لكم بقاو فيه deux pièces. شوفي la qualité، شوفي la qualité، شوفي الصديفات، شوفي la qualité، شوفي الكميمات، شوفي الجمال ديال هاد l'ensemble cache-fesses، cache-fesses. شوفي لي على la qualité، شوفي لي على la qualité. 160 درهم، يلا 160 درهم. عندك ذكروني بهذا اللون الخزي، وعندكم هاد ال camel هذا او le marron. 160 درهم فقط. الا لقيتوه في مراكش عليا باليمين تنسد، عليا باليمين تنسد. لقيتو هذا 160، قسما بالله. جي حتى لعندي يقول لي نازيها هذا لقيتو 160، قالي غنشد الدريه تسدو البوتيك ونشوف حالاتنا، نمشيو نبيعو في سوق السبت. يلا مرحبا بكم البنات. ما بقاوش جلالب اخرين البنات. شوف، ما يمكنش هاد l'ensemble هذا غنخلي ليا منه وحده، c'est pas possible. شوفوا cache-fesses هو اللي كانت لابساه المانكانه. دايرين promotion زوين. السيدة كتقدم. شوفوا البنات، درت هنايا باش نصور لكم. شوفوا هاد الموديل واعر، طيروا به طيروا به. هاد اللوين هذا اللي لابسه انا بقات غير une pièce، 160 درهم فقط، d'accord البنات؟ شوفوا ليا le noir ديالو. هذا تقدروا تلبسوه، vraiment ماشي سخون بزاف، هذا تقدروا تلبسوه، y a pas de souci، d'accord؟ 160 درهم فقط. عندكم le noir. شوفوا la maille، شوفوا la maille، شوفوا la maille. vraiment je pense que هذا غتديو بقل من ثمن الجملة البنات. حتى هو، حتى هذا الموديل هذا واعر واعر، 160 درهم. راه لابسها الماركانه اللي صورت لكم في الاول. la maille ديالو رطب كيتيري، y a pas de problème. cache-fesses، cache-fesses vraiment magnifique، 160 درهم. وعندنا le blanc. شوفوا لي اللوغو البنات، 160 درهم، واعر هذا. لبسه كاملة مكموله، ما قال لا تقلبي على السروال ولا تقلبي على le haut، كتلبسي بحال ما هكايا وتخرجي بحالاتك، d'accord؟ حتى هو 160 درهم. وكاين هذه غنخليها نبقى لابساها لان vraiment قل سخونة من هذيك ال survêtement كنت لابسه، ال survêtement كنت لابسه vraiment. D'accord البنات، هادو البنات غندير لكم ليهم 99 درهم، 99 درهم. شوفي ليا هذا يجيك مع صايا، مع سروال شارلي، مع جين، يجي واعر هذا. 99 درهم البنات. عندكم ال gris، le noir، عندكم لالا ال camel، وعندكم ال bleu ciel. وهذا راه داخل معاه في ال code-barres، يعني تا هو غيمشي ب 99 درهم. يا رجاء هذا سخون، هذا تقدروا تلبسوه دابا اللي وريتكم الاول، mais هذا vraiment سخون. هذا ال blanc cassé او ال blanc ديالو تا هو 99 درهم، 99 درهم. Le noir، شوفوا اللوينات اللي فيه، 99 درهم فقط. Camel هذا واعر، خذيه ليك لبنتك cadeau، franchement qualité واعره، qualité واعرة واعرة واعره، qualité. 99 درهم. البوردو 99 درهم، هذا مع جين، مع صايا، تحت من جلابه، مهم واعر، مهم تريكو او واعر. شوفوا لي البنات هاد le haut هذا، شوفوا هاد le haut، شوفوا الجمال ديالو، غيبقى لكم فقط 150 درهم. شوفوا اللوينات اللي فيه، فيه ال gris، فيه الخزي، واو واعر واعر، vraiment واعر، la maille ديالو واعره. فيه هاد ال marron، فيه le rose وفيه le blanc. 150 درهم فقط، d'accord، 150 درهم. شفتوا هادي راه عندي هاد la veste زوينه، تجي زوينه. Les pantalons، المهم جيو مرحبا بكم، راه كاين تخفيض في كلشي. البنات شوفوا هاد l'ensemble، بقات لنا فيه pièce وحده، الثوب ديالو رطيطب، vraiment صبني وردي، كيجي على هاد الشكل هذا. فيه هذا le L، بقات pièce وحده 100 درهم، 100 درهم. Vraiment هادي صبني وردي، هادي لبسيها حتى 5 سنين، حتى 6 سنين، حتى 7 سنين، ما يتبدل ما تحبب ما حتى شي حاجه، garantie. بهاد الحزيم من هنا كيجي 100 درهم فقط. وهذه حتى هي 100 درهم، هادو بقات pièce pièce 100 درهم. هذه رطيبه حتى هي بالجويبات. سروال شارلي. بالسروال شارلي زوين، مرطبه مطلوقه، شتي مطلوقه. هذه حتى هي 100 درهم. شوفي تبارك الله، هذه متيسعه، هذه متيسعه، الاخرى راها هذه راها متيسعه، هذه حتى هي 100 درهم. D'accord، التويب ديالها رطيطب زوين، صبناو. شوفوا البنات شنو شريت، شوفوا اشنو شريت. هذه ديال شي مراح، تحطيها، تحطي المخاد وتقعدي واحد بريريت ديال اتاي. غادي غنرسلها للقلعه. شوفي 180 درهم، même pas 20 اورو. هاي وياهم كبير، شفتوا هذا اللون ديالها بدون فلتر، شفتوا الزريرق. وخديت هذه ولكن simple، شوفوا بحالها ولكن في هاد ال simple هكا 180 درهم. كاينين في الاحباس هادو، عند واحد السيد تيبيع الماعن ايوا يا اختي هذا هو الجو ديال مراكش اللي كنعرفو. واحد الروينه انا فيها يا البنات ما نعاودش لكم، ولاول مرة ايناس تقريبا ملي كانت صغيرة لاول مرة بوحدها جات عندي قالت لي بغيت نقطع شعري. واش هاد جوج سيمانات اللي ما كنتش غلبها والله ما عرفت شنو وقع لي، حتى ديما كنت نقول لها نقطع لك شعرك، ندير لك شي تقيطيعه، ما كانتش تتبغي. ما قالت لي non moi je veux mes cheveux toujours، زعما عمرها ما قبلات. كل يوم الصباح جات عندي قالت لي قطعي لي شعري، بغيتو قصير. قلت لها ما نديروش لي قصير ولكن سميتو. قلت خديت لها rendez-vous مع الكوافوره باش نديها عندها ماشي اليوم باش تقطع التقطيعه اللي بغات. بغات تبدا توريني فواحد الفيديو، قلت لها اختي انا راه ما نجيب لكش هادشي لاصق. وانا نعيط للكوافوره عطاتني بعدا rendez-vous غنديها ليها تقطع لها شعرها. وانتم موجده لكم شي فيديوهات في اليوتيوب، عندي على الاقل واحد 3 ولا 4 الفيديوهات اللي غنحطهم لكم في اليوتيوب. غنحطهم لكم ان شاء الله في اليوتيوب، ومهم au fur et à mesure باش تشوفوا المفاجاة. المفاجاة كما قلت لكم نعلن عليها اما الجمعة ولا يقدر avant، je sais pas، نقدر نحطها لكم avant لانني je suis bloquée. Tant que ما قلتش لكم شنو هي ال surprise ما غنقدر نصور لكم والو، انايا مبلوكي وما نقدرش نصور معكم كاع les détails، ما عرفتش. غادي نشوف كيفاش. خليوني نشوف كيفاش. عرفتي خرجت كاع دوك الحوايج للسطح، راه كنت في السطح انايا، عرفتي ضرباتني الشمس القولاله. ما نعاودش لكم شي حوايج شي شراوط. قلت هادشي انا اش كيدير عندي؟ كاين اللي ما عمرني ما لبستها. لاش هادشي شاريه انايا؟ vraiment اتساءل لماذا. وبالنسبة للبنات اللي كيسولوا على البرومو، امتى ان شاء الله تبدا؟ غتكون ان شاء الله نهار 7 في شهر 4، d'accord؟ نهار 7 في شهر 4 غتبدا ان شاء الله البرومو بالثمن المعتاد اللي كتاخذوا. Voilà، notez عندكم la date، غيجي بالثلاث ان شاء الله. و bien sûr les promos راه غتكون في البوتيكات ديالنا، لا في مراكش ولا في قلعه السراغنه، و bien sûr en ligne راه كنرسلوا للمغرب كامل وكنرسلوا للعالم كامل. Oui، العالم كامل تقدروا تاخذوا les produits ديال اليس باغي وتجربوهم وتشوفي لي اختي البشرة ديالك. والناس اللي باغيين يضعفوا، اليس minceur كنصحكم به، واعر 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 واعر. Déjà انايا غادي نرجع ليه vraiment، غنبقى نصور لكم كاع اليوميات ديالي، وغادي نرجع ندير حتى le sport حتى هوايا، واخا هوايا راه بلا sport كيضعفك، vraiment واعر، كيساعدك بزاف انك تضعفي وكيحرق لك الدهون، d'accord؟ ولكن انا غادي نرجع ندير الرياضة حتى هي. اجيو نعرفكم على مرت عمي اللي جلست ليا مع دابا. جلست فاطمة الزهراء هي الاولى، جات المدرسه، ياك؟ جات المدرسة والناس خصهم يمشيو يقراو، عقلت remplaçاتها مرت عمي. ونعرفكم عليها، مرت عمي، ياك؟ هي اول وحده فرحت لي بناتي، عقلوا عليها. يا ما كنت نجي من فرنسا، عرفتي كنت كنجيب الطوموبيل، باقا نعقل، وشاده ال bateau من سات لطنجة ومعمره بال coffre من ديك مطيشه ال concentré كنت نجيبها ديال ليدل، كلشي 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 كلشي. نعرفكم عليها. كبيرة وكبيره، اجي سلمي على الناس. فينك؟ هاي سلمي عليهم. صحابات الحيد، كي دايره؟ ها هي الكبيره، كي دايرة الكبيره؟ الحمد لله بخير. صحاباتي اللي متبعيني كيسلموا عليك. دايرين؟ السلام عليكم، بخير، لاباس عليكم، صحيحه بخير، الله يحفظكم، الله يعطيكم صحتكم كاملين. عقلتي على الدريريات اللي درتي لاسيا وياسمين ويناس؟ أيوة. فين خيطيهم؟ خيطتهم عاد. قولي سميتها عاد، سكينة باقي كتخيط؟ قريبنا باقا تخيط، كانت رجعت لراجلها ولكن دارني عقلت. باقا تخيط. عقلتي على اللون اللي درتي ليهم؟ ما عقلتيش على اللون؟ ايوا هما راه عاقلين على الدريريات. الصحة وراحة. اه، هما راه عاقلين. ها هي مرت عمي، نعرفكم عليها. صحتها. هي اللي قلت لي. اليوم اللي جبتيها زايدة كنكسيها. اييه، معقوله. كلهم ما كاينش قلبنا الياس. بقيتش عقلت. ما المهم بعدا. بعدا دوك الدريريات راه ما نساوهمش البنات. صحتهم. لا، ما نساوهمش والله لا. الصحه. فهمتيني الكبيره؟ الفرنسيين كيقولوا le geste qui compte، يعني زعما غير هذاك le geste اللي يعني واخا هذاك التعامل داك مثلا، واخا بنادم تعطيه حلو، يعني كتحسي بانه مهم عندك، ماشي ضروري تعطيه، المهم داكشي تيتحس، بحال الله كيتحس. احساس في القلب. هذاك الشيء في القلب، ماشي شي حد كيحسك راك ماشي مهم ولا عذابك والالم ديالك ماشي مهم، alors كتقولي علاش انايا الله اللي مطالب معاكم كامل، راه ربي شاهد. مرت عمنا راه حنا عشنا معاها بلي كنا صغار تمايا، كنا في العروبيه، دقتني واحد العقرب حتى هي. ناري يا اختي، حنايا عندنا السراغنه معروفين بالعقارب، عقتني مرة ولا ما عرفت جات. انا راه عندي سبعة الرواح اختي. كنعاودوا على العقارب اختي، انا عضاني جوج المرات. المرة الاولى عضاني، لحد الساعة باقا عاقله، باقا عاقلة بالضبط، عضتني في العشيه، جيت عندك للدار ودرتي دي حكاية على الباب، على البيت، وقلت لك الكبيرة اش مطيبه العشاء، باقا عاقلة على الجملة اللي قلتها لك. دارت الكبيره، دارت تري. كي جاوبتيني؟ حطيتي لك، حطيتي عليها. حطيت عليا وهي تقرنعني. انا مجربه الدقة ديال العقرب، راه واحد الاحساس، وانت راه عضاك. صعيبة صعيبة صعيبه، بحال هكا. واحد الاحساس، واحد الاحساس، واحد الاحساس. عايشه مسكينه ضربات جوج خطرات. تا امي ضربها جوج خطرات، نسيمة اختي خطره وحده، وانتيا يا خطره. وتاع مشينا ضربت ادم تقول صبعو كبير. عرفتي واحد الاحساس خطير، يعني تتحسي تتمني ان تحل الارض وتخشي فيها وما تحسيش بداك الالم ديال داك السم اللي كتعطيك العقرب. vraiment الم واعر واعر بزاف. صعبة صعبه. تانا المرة الثانية فاش عضاتني، فاش قرصاتني، تانا عز ليا الوالد. المرة الثانية كنظن ما دانيش دقيت البرا، mais المرة الاولى داني دقيت البرا، كانت عندي 10 سنين ديك الساعات، باقا عاقلة ودقوا لي البرا هنايا في الجنب، عاد كيدقوها في السبيطار ديالو. باقي كيدقوها في السبيطار ديال الوناس ياك. السبيطار تاع الناس. المرة فاش ضربت الوالدة ديالي كنت انا ديك الساعة كنوجد الورق غنمشي لفرنسا، دقيتها وجابها عمي القلعه، وانا كنجري نجري نجري، عرفت وقسما بالله في السبيطار ديال القلعه، باقا عاقل عليها الان، ما بغاوش يدقوا ليها البرا، ما كيبغيوش يدقوا. ما بغاوش يدقوا الا ما دورتيش، عاقلة عليها الان. عرفتي امي كتموت قدامهم، ما بغاش يدقوا ليها، تعطيتهم الفلوس انايا عاد دقوا ليها à l'époque. دابا ما كنظنش باقيين يديروا هاد القضيه. ما طلعوش فيك الشمس. ما طلعوش فينا الشمس نهائيا. نعقل على هاد النقطة هادي vraiment. كنظن دابا تبدلات الامور، هادي دابا شي 16 عام كنظن دابا تبدلات والله اعلم. وعرفتي à l'époque هادي 16 عام هادي اللي كنهضر لكم عليها، كنتمنى ما يبقاش نفس سميتو، بنادم جاي عنده معضوض بعقرب من العروبية ولا ما عطيتيش الفلوس ما يدقهاش ليك. c'est pas normal، c'est pas normal. بنادم بحرتك ما عندوش 50 درهم، خصك تعطي 50 درهم. ما 800 عطيتهم انا. عطيتيه 800 ريال، عندك الزار دق ليك دق ما عرفتش جات لي ثلاثة والله ما عرفت. المهم حتى في الدقة ديال العقرب هذيك البوطه. ربي دابا شكون الكفار؟ قولوا لي. هذا مسكين صغير وقال لك خليتيه يولي. حيتاش انا عندي ولد خالي ميت بها. خليتيه يولي رجل. ابراهيم قلتي لي. اختي ميت بها. العقارب تما خطيرين، كنتمنى ما يبقاش هادشي. الناس يجيوهم من العربية دقاهم شي عقرب يدقوا لهم البرا، ما يتسناوش يعطيوهم الفلوس. كاين الناس اللي ما عندوش، كاين الناس اللي ما عندوش. دابا راه الناس السم خطير، انا راه مجرباه، مجرباها البنات، يعني دقيتها خايبة العقرب، دقيتها موت موت. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Inès, joyeux anniversaire. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you Inès, happy birthday to you. Allez, on arabe. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة.